أنا أخوه أبو رياض من رأس العين. بالنسبة لحركة السوق كانت جامدة، يعني جمود قوي، ما في حركة، ما في ناس. هلا الحمد لله يعني الأحوال تحسنت والمحلات عم تفتح. أنا هون فاتح مطعم، الحمد لله رب العالمين، الأمور بخير يعني، والوضع مستتب، يعني ما في أي شيء، ما في عنا أي أحداثيات، أي شيء، أي مشاكل ما في. الحمد لله في أمان، في اطمئنان للناس للكل يعني. والسوق مثل ما انكم شايفين يعني شغال، وكل ما يعني الحركة عم تزيد. أنا محمود فرمان حسن من أهالي منطقة رأس العين. كان محلنا برأس العين مهجرين. أخوي إبراهيم فرمان هجروه باتجاه تركيا، والحمد لله رجعنا على محلاتنا وفتحنا محلاتنا، والأمور ما شاء الله عليها، والسوق عامر وما في أي مشكلة. أي شخص يحب يرجع على البلد، البلد ما شاء الله عامر وما في أي مشاكل كانت.